الصباح بكري. شوفوا في هذا الفيديو هذا المشيشات كيلعبوا، ولكن واحد المسخوط ها هو جاي وسارح لي هذيك البنت مسكينه. شو جاي قدامها، حتى هو فحال عباد الله فايق بكري خدام. ما عرفتها خدامه على ولادها، ما عرفتها خدامه على بوها مريض، اجيتي وتعديتي عليها مسكينه. ها هو دار براسو غادي، ها هو غادي يرجع ليها. ها انتم شوفوا الرجعة كي دايرة. هادشي هذا راه حرام. شوفوا الحقره كي دايرة، بحال مدار مع راجل. ها انتم ها هو كيقلب في الصاك. دابا هي مسكينه غادا تتبعو كل شي اوراق مهمين ولا شي فلوس مهمين، المهم دار شي حاجة في جيبو. ها هي رجعت والزيف حيدوا ليها. اكفس مخلوق على وجه الارض هو هاد اش غادي نقول لكم، قولوا عليه اللي بغيتو. شوفوا هاد الراجل هذا مسكين كان غادي غير يصلي، وقف عليه هاد الحتروف هذا. شوف هذا قداش، شوف ودير منه ثلاثة. ها انتم واقف عليه. واش كاين اكثر من هاد الحقره هادي؟ شو كيقلب فيه. شوف السيد غادي يأدي الفريضة ديالو وانت واقف عليه. الشي هذا ندي انا شي صحراء ونخليه يحسب غير الرمل في ديك الشمس باش يتربى. ها انتم شوفوا هذا ما قالش يخدم. الراجل هذا جاي يتقدق على سلامته، جاي بحال عنده مسؤولية، هز هذيك الميكا بحال غادي يدير فيها السلعة. ها هو دار وراه، ها هو كيدور كيمشي وكيجي كيتبربص. هذا باين عليه شفار، انا نقول لكم غادي يدي شي حاجة. ها هو كيمشي وكيجي ما فيهاش، بانت ليه في شي حاجة. اللي قالت الشوافه، ها هو داها كرمو مسكين. اش بغيتي عنده؟ هذه الشوفه من زاوية اخرى. المهم راه دار بيكالا وصافي، يا راه باينة. الفيديو هذا ما عنده علاقة بالسرقة، هذا عنده علاقة بالاخلاق. مال الطاكسي هذا كاع اشنو دار؟ ها انتم شوفوا العيالات باركين ليه قدام الدجاجة، شوفوا لي شحال ديال عباد الله تجمعات. ها انتم ها هي المراة واقفة وكتضرب في الطاكسي من القدام. سبحان الله كيكون الشارع خاوي حتى كيعمر. هاد الناس ملي كتجي الله اعلم. صراحة غادي نقولها لكم، شي المغاربة والله العظيم لا كيوقفوا في هاد الشيء هذا وكيتدخلوا بخيط بيض. ها هي الا كانت شي كسيده ما تجمعوش عليها، مازال في حال هكا ماشي مشكل. اللهم هاد السرقة ديالهم هما ولا ديالنا حنايا. انتم شوفوا هادي ما تاثرش عليك نفسيا وما تخلعش، دات ما داتش، ماشي بحال شي وحدين واقفين عليك كيخلعوك. هادو كيسرقوا غير في التجمعات صافي، وفين كاين بنادم. الا بغاو يشفروك خاصهم ما يشوفوكش وما تشوفهمش، ماشي بحال شي وحدين. تهلاو.